السلام عليكم. اليوم مثل ما طلبتوا راح اسوي درس على المكياج، شلون تمكيج الشخص بالفوتوشوب. اول شي طبعا لازم الشغل على البشرة مثل كل درس انه تصفية، فراح اصفي اول شي البشرة. أداة نستخدمها المرة يلا نلبسها. أول شي نسوي لنا قناع. المرة احنا كلشي ما راح نسوي بالطبقة الأصلية، بس ناخذ منها شغلات ونشتغل عليها بالبداية، وبعدين احنا هنسوي طبقات فوق الصورة على مود نشتغل شي معين بيها، هسه راح نعرفه أثناء الدرس.